حياك الله شاعرنا. كل ما لاح بارق بان للنو نو، والطريق الموصل وعر ما هو سوي. كل ما لاح بارق بان للنو نو، والطريق الموصل وعر ما هو سوي. صاير الجو عاصف والجمر شب ضو، والرقاب الطويلة عنقها ملتوي. بس يا راسي الثابت يا لو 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 ما طأطأ بك ابدا وانت راس بدوي. بس يا راسي الثابت يا لو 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 ما أطأطأ بك ابدا وانت راس بدوي. المواضيع صكت والمواقيف قو، ومحزمي لي به تحزمت محزم قوي. ديرتي على في حفظ من كل سولي، علم على العزة ولم المحتوي. ديرتي علها في حفظ من كل سو، لي علمها على العزة ولم المحتوي. في ذرى القائد اللي على خليفة الكو، كل واحد من أنهر خيرها مرتوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمسي على الحضور الكريم بالخير واللجنة الموقرة. يقول: خذ ما بدالك من عذوقي قدم ولا خر، القيض خيره نضع ذوقه وهم الهجير. الشاعر اللي يتنفس في المنابر شعر يحيا غني نفس، وحظوظه حظوظ الفقير. أحوال حاك المسا فيها هدوب الظهر، سولف بها عقلي الواعي لقلبي الكبير. الصوت يخنق نسخ الأشعار ما تنزفر، ويأن من برد المشاهق وحر الزفير. لو راد حبري قلم فوق الورق ينتحر، وش عاد للهاجس المبدع بقى يستثير. لو راد حبري قلم فوق الورق ينتحر، وش عاد للهاجس المبدع بقى يستثير. بنات فكر ايش كثرهن ما رسمهن حبر، لو كان جفن البصير ابطى عليهن سهير. حتى العروس الكبيرة للبعل تنتظر فستانها الابيض موشح بواقع مرير. حتى العروس الكبيرة للبعل تنتظر فستانها الابيض موشح بواقع مرير. لا مر طاري العنوسة تجزع وتنذعر، تطعن في روحي بخنجرها وصبري جفير. يا ليل ما آن لك بالصبح تلقى عذر، يكود فرحي يطول في النهار قصير. الصفحة اللي طواها العسر قبل اليسر رميتها قبل ما تفتح وانا مستدير. الصفحة اللي طواها العسر قبل اليسر رميتها قبل ما تفتح وانا مستدير. عيني على الغيمة اللي دمعها منهمر، أبغسل هموم صدري وارتوي من الغدير. ماني بشايل حمل غيري بليا وزر، أسير في درب ماني في مساره أسير. وابني من جهود فكري لجل حلمي جسر، وحط جنحان للواقع وكابر وطير. وافرح بنبض الحياة اللي في جوف السطر، واحس بالضيق من قتل البلاغة وغير. ابني من جهود فكري لجل حلمي جسر، وحط جنحان للواقع وكابر وطير. وافرح بنبض الحياة اللي في جوف السطر، وحس بالضيق من قتل البلاغة وغير. العجز حسها حسه لاحتضن للصدر، وتكاتفوا ووصلوا مبصري خاوي بصير. واسموا بحرفي اليامن صار ربح وخسر، وازفن ضلوعي وافرش لبالي حصير. قناعتي الفوت لا يمكن يعادل متر، بس يقعود الثني يصلح يسمى بعير. قناعتي الفوت لا يمكن يعادل متر، بس القعود الثني يصلح يسمى بعير. يا صدري الضايق اخبر خاطري المنكسر، البعض حقده يعشعش في ظلام الضمير. يا ابن طناه يا محمد، ولا تفتكر وتفال بخير والدنيا تبى الخير. كلامتكم.